جبال الأطلس التي طالما تغنى بها الشعراء ورددها المغنون تقف اليوم شامخة تحكي عن تاريخ حوض الراشدية بودنيب الواقع في الجزء الشرقي من المغرب. هذه الأرض الطاعنة في السن بصحرائها وصخورها وواحتها تبعث في النفس رغبة عارمة للتذكر والبحث في أرشيف الذاكرة عن نوعية الحياة التي كانت قائمة بها وعن أناس عمروها منذ آلاف السنين. هنا وعلى بعد بضع كيلومترات من مدينة بودنيب تقع قرية تازوغارت. هذه القرية التي استطاعت أن تبقى صامدة أمام تقلبات الدهر وتغيرات المناخ تبدو ببنائها الحديث كأنها بعثت من جديد لتتابع المسير. أما الجزء العتيق منها فلم يبق منه إلا أطلال لا تزال منتصبة القامة، وكأنها تحرس هذه القبور قبور أناس صنعوا مجدها الغابر، مجد لا يمكن فصله عن نهر غير العظيم الذي تفنن في رسم خريطة تضاريس هذه المنطقة وبعث فيها الحياة. إن المعدل السنوي للتساقطات هنا لا يتعدى 123 ملم، لكنها قد تسقط دفعة واحدة وفي بضع ساعات ليتضخم الوادي بالمياه المحملة بالطين بعد أيام الجفاف الطوال. إلى جانب وادي سوس درعا والدورة، يعتبر وادي غير من أكبر مجمع المياه الآتية من الأطلس الكبير والصغير. هذا الوادي الذي ينبع من جبال الأطلس الكبير شمالا يمتد جنوبا حتى ما وراء الحدود الجزائرية، مخترقا الحوض الطباشيري للراشدية بودنيب. إنه عرق هذه المنطقة النابض الذي جعل أهلها ينعمون بالأمن والاستقرار على ضفافه منذ غابر الأزمان، وها هو كما عهده أجدادهم لا يزال كريما يجود بكل ما ملكت يمينه. هشاشة صخور هذه المنطقة واستمرار جريان هذا النهر مكنت مياهه من النفاذ إليها وتشكيل مغارة سميت بعزيزة. هذه المغارة اكتست أهميتها مع مرور الزمن لتستقطب كثيرا من المهتمين من علماء آثار وجيولوجيين وغيرهم. الناس القدام كيعاودوا الأقدمون يحكون أنه خلال فترة الاستعمار جاء بعض الفرنسيين ودخلوا إلى هذه المغارة برفقة أهل القرية. الناس من هنايا ودخلوا إنهم يستغرقون وقتا طويلا داخلها، فهم يدخلون إليها صباحا ولا يخرجون إلا في الليل. يتسلقون تارة وينحدرون تارة أخرى.
ويمشون حينا يمينا وحينا شمالا، إن ممراتها جد متشعبة. كي حكي واللي قالوا ربي يعلم. ويحكى أن قبطانا فرنسيا رمى صباغة بمياه المغارة، قيل إنها رصدت بعين مسكي قرب الراشدية. ما خرجت إلي مسكي. حفرت هذه المغارة في الطابق التيروني من القشرة الأرضية، وهي طبقة رسوبية تعود إلى العصر الجيولوجي الثاني. الماء المحمل بالغاز الكربوني والحمضيات العضوية الناتجة عن تحلل الأنسجة النباتية قد هاجم الصخور فأضعفها ثم أذابها، كما أن ضغطه وقوته أثناء دخوله للمغارة وتزوبعه أثناء ارتطامه بحيطانها قد ساعد على تشكيلها على هذا النحو. ليس ما بالسقف نقش أو زخرفة من صنع البشر، لكنها آثار لمجموعة من الخفافيش كانت تستوطن هذا المكان. وما هذه التلال المكومة هنا حجر أو تراب، لكنها غوط تلك الوطويط. هذه المخلفات التي يطلق عليها اسم الجوانو تحتوي على نسبة كبيرة من المواد العضوية تجعلها من أحسن الأسمدة وأثمنها، كما أنها تعد قوتا لخنافس وكائنات أخرى جد نادرة تعيش بهذه المغارة. فيما مضى كانت هذه المغارة ملاذا تلجأ إليه العديد من الخفافيش، لكنها وللأسف فقدت فيه أمنها واستقرارها بعدما طالته يد الإنسان وقضت مضجعها واضطرتها إلى الفرار. ممرات كهف عزيزة فسيحة على العموم، والولوج إليها أو على الأقل إلى الكيلومتر الأول منها سهل المنال حتى بدون أي لوازم خاصة بالاستغوار، وهذا ما يجعل الكثيرين يدخلون إليها ويعبثون بما بداخلها، وبذلك يغيرون من ملامحها.
هذه الكتابات هنا دليل على تعاقب الزيارات إليها والاستخفاف بقيمتها. ولعل كثرة هذه الزيارات هي السبب المباشر في تناقص الخفافيش بداخلها. كيف عزيزة اللي كان معنا، أنا ساكن هنا شي 25 عام. أقطن بهذه المنطقة منذ أزيد من 25 سنة، ومغارة عزيزة مشهورة بتوافد الزيارات إليها قصد التقاط الصور التذكارية، لكن منهم من يسعى إلى تخريب معالمها بإشعال النيران بداخلها ورمي الحجارة. إن ما اكتشف من مغارة عزيزة يفوق 4 كيلومترات، إلا أن بها ممرات أخرى عديدة وردوبا كثيرة لم تكتشف بعد. أما عن تلك الأنفاق والردوب المكتشفة فعموما ما تنتهي إلى فسقيات مائية أو ممرات موحلة. إذا كانت أهمية هذه المغارة لا تتجلى في الجانب الاستغواري لسهولة مسالكها وانعدام التصلبات بها، فإنها ذات أهمية كبرى من الناحية الأركيولوجية. شظايا أحجار السيليكس وبقايا بعض الأدوات الحجرية المتناثرة في بوابة المغارة تدل بشكل قطعي أن حياة بشرية وحضارات متعددة تعاقبت على هذه المغارة منذ العهود الغابرة. هذا حجر يمثل شفرة حادة لا شك أنها كانت تستخدم في حياتهم اليومية، شأنها في ذلك شأن هذا القارع الذي كان يستخدم للنقر والذي تبدو آثار الضرب واضحة عليه. لقد أبدى الإنسان البدائي مهارات فائقة في صنع أسلحة وأدوات للدفاع عن نفسه وضمان عيشه. هذه المهارات التي تتجلى في صنع أدوات حادة ودقيقة ذات خصائص معينة جعلت الباحثين ينسبونها إلى الإنسان العاقل الذي ثبت أنه كان يعيش هنا منذ أزيد من 14,000 سنة. كثرة الأدوات وأصداف الحلزون هنا دليل على أنه كانت لهؤلاء البدائيين حياة اجتماعية منذ أقدم العصور. فتكوين قرى بأكملها يستوجب قانونا وأعرافا تنظم الحياة بداخلها وكذا العلاقات بين أفرادها. هكذا فقد كانت الخلية الأولى في مجتمعهم هي العائلة، وكانت تقوم على ذكور من سلالة واحدة تكون فيها السلطة المطلقة لأكبرهم سنا وأكثرهم حنكة وتجربة وعلما بأمور القنص. إنما كان يأخذ القسط الأكبر من نشاط هذا الإنسان هو الصيد وقطف الثمار والتقاط بعض الحلزونيات التي تطالها يده. بالرغم من التغيرات التي طرأت على المناخ الذي بدأ يجف شيئا فشيئا إلى أن وصل إلى درجة تقارب ما هي عليه الآن، فقد استمر وجود بعض الحيوانات بالمنطقة كالفيلة والبقريات والغزال والكركدان والنعام. هذه الحيوانات التي كانت قد نزحت من أوروبا بعد تفاقم المناخ الناتج عن أحد التجلدات انقرض معظمها الآن.
إذا مكنتنا الجيولوجيا والباليونتولوجيا من تصور الوسط الذي كان يعيش فيه إنسان ما قبل التاريخ، ومكنتنا الأنثروبولوجيا كذلك من تصور هذا الإنسان نفسه، فإن هذه الأدوات من مزارق وحربات ومكاشط لحك الجلود ومخارز وإبر عظمية لرتقها هي التي ألقت بعض الأضواء على مدنيته. لقد أرجع العلماء هذه المصنوعات إلى ما سمي بالصناعة الإبروموريزية، وهي صناعة تعود إلى نحو 22,000 سنة، أي إلى العصر الحجري الأعلى. ويطلق عامة على إنسان هذا العصر إنسان مشت أفالو، نسبة إلى المحرزتين اللتين وجدت فيهما بعض بقاياه لأول مرة. هذا وقد أجمع الباحثون اليوم على رفض صحة العلاقة الأثرية بين هذه الصناعة وبين صناعة شبه جزيرة إيبيريا التي أريد من لفظة إبروموريزي التعبير عنها. إن وفرة الصيد وتطور الأسلحة أشبعت هذا الإنسان بعد طول جوع وكسته بعد طول عرق، فبعد أن كان غذاؤه مقتصرا على بعض المقطوفات والأعشاب صار يشبع نهمه من اللحوم، وبعد أن كان جسده عاريا صار يقيه شر البرد بجلود الحيوانات، بل أكثر من ذلك، فقد صنع لنفسه حليا من الأنياب والقرون وأصداف الحلزون المثقوبة ليتزين بها. غير أنه لم يعرف شيء عن أصل هذا الجنس ولا عن مصيره فيما بعد، إلا أنه فيما يخص الآثار التي قد يكون خلفها هذا النموذج في السكان الأمازيغيين، فإنما انتهت إليه البحوث الأنثروبولوجية في إفريقيا الشمالية سمحت بتأكيد هذا الافتراض بشكل جدي. تعاقبت القرون وتوالت الأزمنة، فعم الجفاف وانقرضت بذلك كثير من الحيوانات المتوحشة، واكتست الأيلات المجال حتى أصبحت هي الأجناس المختصة بهذا العصر، وبتطورها ظهرت حيوانات آهلة كالأغنام والماعز. استعاض الإنسان بالمساكن المتنقلة المتمثلة في الخيام عن الكهوف والمغاور التي بحكم استقرارها لم تعد تلائم حياته الرعوية. حياته الجديدة هذه فرضت عليه التنقل المستمر من مكان لآخر بحثا عن الكلأ والماء، فمن مراعي السهول شتاء إلى مراعي الجبال صيفا. إن السر في استمرار الحياة على هذه الأرض لدى الحيوان والإنسان على حد سواء هو قدرتهما على التكيف والتأقلم مع الظروف الطبيعية والمناخية الجديدة.
فإذا كان عقل الإنسان هو وسيلته لاتقاء تقلبات الطقس، فإن للثدييات فروا يتميز بوجود طبقة من الهواء تحته بمثابة عازل يحول دون نفوذ الحرارة الخارجية إليه صيفا وخروج الحرارة الداخلية منه شتاء. أما الجمل إلى جانب هذه الخاصية فإنه يستطيع أن يشبع كل أنسجته من الماء بشربه كمية كبيرة تصل إلى 90 لترا بعد أيام عديدة من العطش، كما أن لعروقه الدموية الدقيقة المتصلة بجلده جدارا سميكة تمنع الماء من التبخر حتى ولو جفت أنسجته. لقد تمكن الجمل بالرغم من أن أصوله من إبليات شمال أمريكا أن يتأقلم مع الظروف المناخية الصحراوية شيئا فشيئا، كما استطاع أن يخلق ألفة واستئناسا مع الإنسان الصحراوي الذي أصبح يعتمد عليه في حله وترحاله، وصار بذلك سفينته عبر الصحاري. لا شك أنه حدث خلال عصور ما قبل التاريخ اختلاط كبير بين مختلف عناصر الإنسان انبثقت منه النماذج البشرية الحالية، غير أن أبحاثا حديثة تسمح بالاعتقاد بأن الأمازيغ أناس هذه المنطقة أصولهم من عنصرين أساسيين: إنسان مشت أفالو وإنسان ما قبل المتوسطي. وقد وصف المؤرخ شارل أندري جوليان الأمازيغ القدامى لهذه المنطقة بل ولكل البلاد المغاربية بأنهم لم يعرفوا رغد العيش في البيت، ولم يكن لهم من المتاع إلا أواني من الفخار وأفرشة بسيطة زينتها النساء بنقوش ورسوم لا تزال موجودة إلى يومنا هذا في الأواني الخزفية وفي الزرابي بكل البلاد الأمازيغية. إن المرأة الأمازيغية فنانة أكثر من الرجل في غالب الأحيان، فهي التي تزخرف أواني الخزف وتنسج الزرابي، ولعلها هي من حافظت على تقاليد الفن المنزلي العريق الذي لم تنل منه الاضطرابات والغزوات الخارجية. هذه الأسرة التي هدها الزمان واستنزف قواها تعيش على نمط تلك الحياة البسيطة وحيدة وسط هذه الأرض الممتدة الواسعة، لا معيل لها إلا هذه الأغنام التي نشأت بينها وبين الأسرة ألفة وتقارب تعوض بها الحاجة للأهل والجيران.